Bonjour, je sais que tu sais, et tu sais que je sais. Et voilà un petit peu aujourd'hui, je voulais dénoncer des choses évidentes, des choses vraiment évidentes. Et là, حرام ما نهضرش عليهم. وهادو إلا هضرت عليهم ماشي معناتها غادي نحذفهم. نفس العملية الدخان في الأول كان كلشي تيكمي، حتى أنا كنت تنكمي. وبقاو يقولوا الدخان تعطي الكونسير، والشركات ديال المارين الدخان تيقول لك نو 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 حتى تبين بانه مره واحده تعطي الكونسير. هذا موضوع اخر خلا به العالم وقعت له مأساة. والمغرب حتى حنا ماشي نيلو بواحد السرعه باهظه. مشي كوفر داك لي كوفريت من عند البولونجي ديال عين العوده، ما عندوش عيد الزغبي، ما عرفش لا او ولا بي. خديت من عنده لي كوفريت، انا حليتهم جبت فيهم واحد لا كريم فريش بيضه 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 بيض من الحليب، على رقبتي لا بيض من الحليب. ودقناها تتبقى في الفم حتى تبننها. وانا تقول والله يا عنده اليد تيخدمها، ساعه ماشي اليد اللي عنده تيخدمها، عنده لو او 171 لو دي اوكسيد دو تيتان، تيخلطوه مع لا كريم فريش باش تخرج بيضه وتتخرج اونكتيوز، تتخرج فيها البنه. ملي تجي تهضر شنو يا سيدي لو او 171 سي ان برودوي كونسيريجين، الا شميتيه تقبط الكونسير، والا شربتيه يمكن تقبط حتى هو الكونسير. دابا المصيبه ديالنا ماشي ديال المغرب سولمون، ديال العالم باسري. هادو فوين دات تنرطب بيهم تناكلهم وانا فرحان تنقول الله ماجين ميد ان ايطالي. خديتهم في الديوان بقى عندي ديال فاس، ملي خديتهم دخلتهم للدار بدا هذاك تيشكل لي فيهم، ملي قبضتهم رحتهم تيبلكو ماشي ثاني اللي كان تيغزوه، هذا بحال القومه. بحال القومه. منين ما جا القومه من او 411 شنو هي او 411؟ هي الجلود ديال الحلوف. عباد الله، جلود الحلوف تيطحنوهم ويعوطوهم ويخلطوهم بالسكريات وبهادي وتيعطيك سيدنا ما هو فاني دافع على تركه. ولكن ملي تتقرا وبلا حياه بلا حشمه فيها 4 او ماشي 1 او. باش يطلعوا هاد لي او 160 او 141 او 120 او 100. ومن داك لي او تجبر وحده دونجروز. هاد لي او غزاو العالم بحال الكارو تاكلكم، غزاو العالم لانه تيعطيو النكهه، تيعطيو اللذه في الماكله، تيعطيو البنه، تيمكن لك يبوف كونسيرفي لو برودوي. ولكن دابا قوا الشغل نتوما شفتو داك الطابلو اللي بينت لكم في الاول، هذا ماشي او ماشي جوج. واحد يعني كيعطيك لوبيزيتي تتسمان، ما بنيته على بنيته تديها الماكدونالد ولا تديها تعطيها كوكاكولا وتعطيها داك الشيء، والبنيته تتسمان وتمشي عند الطبيب يخلصو زباله الفلوس ما فاهمينش بان سمنت بداك لي او. واحد تيقد كونسير مشات على عيني عجاجه، وواحد تيمرض بالطونسيون ارتيريال. هادي انا حتى انا ديك الغايه. شوفوا هذاك الطابلو علاش درتو، لانه ملي درتو بوحدو فعلا تقريبا واحد 40 الناس اللي لون بارطاجي افيك موا. مي دابا تنهضر عليه شخصيا، شوفوه مزيان وتسمعنوه. هو داك في الاول ديال هاد لاكاسيت، ويمكن لي نعاود ندوزو. كيفاش غادي نعمل انا باش نمشي للسوبر مارشي، نمشي في البيسري ونقول الله يخليك حبيت شي فريده ونقلب واش فيها او، وداك او واش الي توكسيك؟ با بوسيبل. كاين لي او كي بيف دو دوني تبقى تحك ليل ونهار، او انت الحكه تمشي تاخذ زيغتك، تاخذ هادي وانت ما خديتي داك الفريده اللي عطاتك الحكه. كاين اللي تتقيس المعده، كاين اللي تتقيس دريس صغار، كاين اللي تعطي حساسيه. وشحال ماشي انا طبيب ولا عالم باش غادي نبقى قدام الوصفات ديال بيبي ما نشوفو ما فيهم لي او. حتى بيبي هذاك اللي تنشريوه فيمي في لي غروند سيرفاس فيه لي او، ولكن واش لي او صالحين ولا فاسدين؟ لي او يلاه تيعطيو المنظر تيعطيو النكهه، تيمكن له يعمل لا كونسيرفاسيون، مي سون دونجرو
très dangereux. Alors vous êtes avertis. Je suis persuadé que ma cassette va être partagée. Je suis persuadé que vous allez prendre conscience. Je suis persuadé que c'est une guerre sans merci à mener contre ces produits riches en eux. Il se trouve dans l'alimentation, il se trouve même dans les... C'est incroyable. هذه دابا في الموضة nouvelle recette. الموضة يا سيدي. هي داك لي تتشيها وتكبيها في كوز الماء وتتجيك تصب فيها تركه. مي قراو شنو فيها؟ فيها او 501 او 412 او 306 او 500 او 451 واخا يكون واحد فيهم قبيح ولا تجمعوا بهم 10 ديال لي او غادي يمكن يعطيوك شي مصيبه. Est-ce que vous allez continuer à manger des produits riches avec des œufs ولا ترجعوا للمعقول تقول غادي ناكل ماكله طبيعيه نمشي شويه د اللفت شويه د الخزو وصوب ما الصوص مليحه وكويمنه وليبزار وسكيجبير كي كنا تناكلوه ملي كنا صغار. Je veux absolument que les gens qui regardent cette cassette prennent conscience, ils soient mes avocats, ils soient mes défenseurs, parce que vous aimez les Marocains et les Marocaines, parce que nous aimons tous le Maroc et nous devons le défendre. Et je dirais, vive le Maroc et vive les Marocaines.